نامي على ايدي هيك هبه، بسم الله. السلام عليكم ابو سلطان، خشنة ترابي ضربات ابو سلطان بري، ضربات ابو سلطان. Musst du aufpassen, bre. Abu Sultan, alte Bocke, wann ich dich erwischt, ich komm mit meine alle Brüder bei dir. Heide, ich hab das für dich geholt. Alte Bocke, ich häng dich oben. Heide, bre, pam, amigos. أول شيء ادي هون. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم ابتدينا على النبي صلينا. معكم ابو سلطان خشية ترابي. Haben wir jetzt eine neue Technik, andere Technik, Frauentechnik, anders als Männer. Jetzt ist ganz leichte Arbeit, aber was Schönes, was Gutes kommt. شو بدك، شو اوجاعك انت؟ قولي لي بالاول. كتاف كلهم معضلين من هون. ايه، وشو كمان؟ موسمين. بس كتاف؟ معك وجع راس، معك دوخه، معك migraine، معك اي شيء؟ لا الحمد لله. لانه هون المشاكل كله عندك هون بال Steuergerät. انا هون الرقبة مسميها الكف الالكتروني، Steuergerät كف الالكتروني. ان شاء الله هلا بس نعالج الرقبة كله بده يحل اجباري. هون في عندك اوجاع؟ ليه بنطلونك مخزوق؟ ما معك مصاري؟ لانه بالمانيا بس اسالهم ليه بنطلونك بيقول لي ما معي مصاري. ابو سلطان هذا موديل. موديل؟ يا والله هو الموديل انا لو كنت شوفه كنت بدي خزقهم كلهم، بس الله كريم. يلا الموديل عم يتغلب علينا الموديل. اسمي الكريم؟ هبه. قد ايه عمري؟ 28. ما كثير؟ عادي. طيب يلا ماشي، عم مشينا لك اياها. غطي راسك هيك، ارتخاء كامل، ارتخاء كامل. قد ما فيكي رخي لانه حتستفيدي، اذا ما بترخي ما بتستفيدي كثير. يلا نامي على ايدي هيك هبه، بسم الله. هبه قصفت الطيران يا شباب، هبه قصفت الطيران، راحت راحت. اخ على شي غلامة جز هبه. لوكا لوكا قد ما فيكي رخي، لوكا لوكا لوكا. بسم الله يا شافي يا الله. يلا هبه جلسي ظهرك هيك، جلسي. هلا بدي بس فحص للايدين، مطريه على الطقه هاي اكيد. وهذا الوجع اللي كون هنا بعده؟ لا اخف بكثير. تمام، اعطيني ايدك. هبه يا هبه، وما ادراك ما هبه. هبه اليوم بدها تنام يعني من دون ازعاج، ترتاحي على الطقه كثير كثير، المفاصل كله حيرتاح والظهر كله حيرتاح، وان شاء الله ما حيرجعكم الوجع، لانه معلمك هذا على طول كل سنة بعمل له جلسه، كل سنة بينطرني بالمنام يعني حتى يجي. نامي على ايدي هيك على الاخر، نامي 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 نامي. هبه بدنا نشمط الدانا، tut mir leid يعني هبه. لازم اسحب لك ديناتك مشان وجع الراس والدوخه ومشان العيون. راحت هبه قصفت الطيران. هبه هبه خليكي هيك. راحت داخت هبه. ضحك علي. اوه هبه كنت مكربجه يا هبه. قومي وقفي. حطي ايديك هيك على وجهك مثل اليتامى. ايوه خليكي هيك، خليكي هيك. ابو عدي عدي هبه. هون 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 اول شيء هون. نعمل لك بس فتح كتاف، هيك اعطيني ايديك بعد، حطيهم على بعض، اصابعك على بعضهم. اعطيني بس مجال قد ما فيكي رخي هبه. تمام. كان مكربجه انت ها؟ معك خبر؟ هبه خليني اعمل لك هيك. منيحة هيك؟ يلا بنعمل لك سحبه كاملة؟ طيب بدك تنامي على الجنب هون. هبه ist nicht mehr da, nicht unter Kontrolle. Aber sie ist tapfer, die macht mit. Ja, natürlich, die will gerne machen, aber Hiba ist wirklich ist verrostet. Verrostet heißt auf Arabisch im Sangar. Kannst du ja auch auf Arabisch sagen, ne? Was soll ich sagen? Dass sie das verstehen. Ja, ja. هبه انت، نحن بنقول بالالماني مصدي. انت مزنقر. نامي نامي نامي، قربي بس قربي لعندي شوي لهون. يلا تمام. اعملي هيك، نامي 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 نامي. ايوه شوفي هلا الطاقة الحلوة اللي تحجي. شفتي ما احلاها؟ قربي لهون، قربي لهون، راسك لهون هبه. مشي حال الطاقة هاي؟ اعطيني جسمك لهونيك، جسمك برميه قد ما فيك، برميه لهونيك جسمك. برميه برم. يا عين. خليكي نايمة على ظهرك هلا. بدي اعمل لك سحبة خفيفة بس. شو حبيبي؟ بس خلص خلص بس خلص. بدنا حدا يقعد على جريه لهبه. هبه قربي قربي روحي لهونيك، ولا خليك دقيقة بس، دقيقة بس. هبه هبه مدي هيك اجريكي لهون هيك، ايوه. ما تروحي كثير، خليني طال بس. تو بالك تو بالك. لا لا هبه، رجعلي شوي لهون، قربي لي لهون شوي من هون. تمام تمام، يلا خليكي هيك. ايه اقعد. هيدي عيسى، هبه قد ما 15 ثانية بدي اياها. قد ما فيكي خففي. وين بتحبي تروحي على السحبه؟ تخيلي حالك بشي بلد؟ على المالديف. على المالديف؟ ما لقيتي المالديف؟ آه. إيه المالديف ما منا حلوة. يلا روحي على المالديف لكن، ولا على مولدافيا اسمها هيك عندنا Malediven. Malediven. يلا روحي على Malediven. من سكري تمك، سمي بالله، سكري تمك، ارتخاء كامل. سحبت لتحت؟ اكيد، لانه انا للنسوان ما بشد كثير لانه شيء خفيف، لانه عظم غير عظم الرجال. يعني المهم سحبت. okay، قومي هبه. هلا جربي هيك شغلات، حركات ما كان فيك تعمليها، جربيهم، شوفي الوجع. أنا جد ظهري هون ما عندي مشكلة لانه شغلي هيك. بدك تحكي مع الكاميرا هلا على لبناني ولا لبنانيين كلهم، شو بدك تقولي عن ابو سلطان وضربات ابو سلطان وللعلاج؟ ابو سلطان تشكر عن جد ريحني كثير، ما كنت قادر ابدا احرك كتافي، هلا صرت عم بحركهم احسن وعم بتنفس احسن كمان. Thank you. لكن كان عندك انت مشكلة صح، مزبوط. بالعمود بالميلة الصدر، يعني hat Probleme gehabt bei Brustwirbelsäule wegen Luft, hat gerade gesagt, ich kann jetzt mehr Luft atmen, noch mehr atmen. Alhamdulillah ta'ala, die hat große Glück gehabt, große Geschenk von Allah hat Gesundheit für ihn gegeben. عم قول انه الله سبحانه وتعالى بعت لك هلا الشفاء هديه لك هلا. ابو سلطان بس سبب انه وسيلة كان معك ابو سلطان خاشيه therapy mit جنيد. جنيد was los جنيد؟ هبه 100% yes. Was willst du noch machen؟ شو بدك بعد؟ شو بدك بعد؟ يعني هبه صارت 100%، مشي حالها 100%. كان 6 ساعات، هلا حتشتغل 12 ساعة. 12 ساعة أنا بكفل لك إياها، 12 ساعة تشتغل. ما في آخ ظهري وآخ كتفي. آخ وما آخ ما في، بدك تشتغلي، خلص ضربات أبو سلطان. أهلا وسهلا بالشباب وأهلا وسهلا فيكم. بس اسحب له ظهره لمحمود، بس ظهره. أبو سلطان برنس، برنس الضاحية، برنس بيروت، أبو سلطان. هايدي.